السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبنا؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وبحيي كل اصحابي واصدقائي اللي من مصر ومن خارج مصر، واللي مشرفيني في القناة بتاعتي وبيساعدوني بتعليقاتهم ولايكاتهم الحلوة. هعمل بقى النهاردة كده الايه الكيكة الترند، طاقية السلطان. تعال بقى نعملها مع بعض ونشوف هنعملها ازاي. يلا اللهم صل وسلم وبارك. بسم الله. هنحط ايه؟ كوباية من الزيت، دي اللي هي الكوبايات المعيارية، ماشي. هنحط كوباية زيت، معايا كوباية من المعيارية برضو اللي هي الكبيرة ديت. يا عايزة تحطها نصها مية ونصها لبن ماشي، بس انا حطيتها ايه كلها لبن. كوباية كبيرة دافية، تكون الكوباية دافية، ماشي كده. بسم الله. هنضيف 5 معالق سكر، هنضيف معلقة كبيرة خميرة، هنحط الايه بيضة، بس احنا واخدين البيض بتاعها والصفار اهو. تمام. الصفار هنحتاجه في الاخر، احنا واخدين البيض بتاعه بس اهو. وهنحط ايه باكو فانيليا. هنقلب كل المكونات دي. كلها ببعضها كده لعند السكر والخميره ما يدوبوا. تمام كده. عندي ما تعمل معانا فرقعات كده، اللي ايه نقوم حاطين ضافين عليها بقى الايه الدقيق بتاعنا. كل السوائل تتجانس مع بعضها كده علشان ايه العجينه بتاعتنا تطلع مظبوطه. هنحط بقى الدقيق. هنحط بقى 3 كوبايات من المعيارية ده برضو دقيق. مش مقفولة حاجة. دي واحدة. تمام. هنحط 3. دي 2. ولو مفيش كوبايات معيارية ممكن من الكوبايات المج بتاعة الشاي كده. تمام. بس انا لازم انخله، ودي المغلف ده بيبقى جاي حلو بس لازم يتنخل. دي كده بقى احنا هنعجنها بايدينا يا بنات، ماشي. ولو حسينا ان هي مرقه يعني شويه، ممكن نحط لها شويه دقيق لعند ما تظبط العجينه معانا. بس هو المعيار اللي انا حاطاه ده العجينه شاده معايا ما شاء الله اهي، مش هتحتاج حاجه.
العجينه بتاعتنا يا جماعه احنا عجناها وما شاء الله جميله اهي. تمام اهي. هنقسمها بقى نصين. ماشي. هنجيب البوله دي وهنجيب طبق كده وهنقسمها نصين. يعني هنقسمها ايه بمعيار ايدينا احنا بقى كده. كده الاتنين مقاس بعض هما. تمام. هنجيب حته زبده بحراره الغرفه اللي احنا فيها. تمام. هنعجن بيها دي. هنمشيها فيها برضو كده ون ايه وهنسيبهم بقى لما يخمروا خالص. كده لازم حته الزبده تسيح فيها خالص وتمشي معانا كده العجينه زي ما انتم شايفين كده. تمام. دي كده خلاص الحته الزبده مشت فيها خلاص اهيت. دي بقى كده يا جماعه الشوكولاته اهيت. ماشي. هنحط على قد ما الايه ما العجينه هتحتاج مننا. دي معلقه كبيره اهي. طبعا الشوكولاته تبقى فيها ايه تكتلات كده وكلاكيع كده فلازم تتنخن ما تتحطش بحالها كده. هنحط برضو حته زبده برضو بحراره الغرفه. تمام. وهنعجنها برضو كلها. بص كده بقى يا جماعه اللي بالشوكولاته معانا اهي. ودي اللي هي البيضه عشان انا عجنت دي الاخر. دي بدات تخمر قبل دي فنسيبهم بقى لما يخمروا مع بعض كويس ونرجع لكم تاني. كده يا حبايبي العجينه بتاعتنا خمرت اهيت. شايفينها ما شاء الله. تمام. دي بقى الصينيه الكبيره اهيت عشان نعرف نفردها عليها. ورشيت عليها حبه دقيق كده. فردت فيها حبه دقيق عشان العجينه ما تلزقش مننا. تمام. الفيلا هشغل. احنا هنوزع بالايه بالطول كده. تمام. ايه مش هتطلع لك. نقعد نعجن فيها كده لعندي ما ايه ما تتفرد مننا خالص. ما عنديش بقى العجله اللي بتفرد العجين دي. لو كنت فاكره كنت جبتها من ماما من تحت قبل ما تنام.
لازم تبقى رقيقه كده عشان الطبقه التانية هتتحط عليها. عملنا الطبقه الاولانيه، التانية اهي عشان بشرة رشه دقيق برضو. ماشي. دي برضو الطبقه اللي بالشوكولاته معانا اهيت. اللي عايز يحط الشوكولاته فوق يحط، البيضه تحت يحط، عادي مش مشكله. نفرد دي قد دي. عجننا العجينه على بعض، بس كانت الشوكولاته اقل من البيضه شويه. هنحط بقى الشوكولاته بتاعتنا اهيت كده. هنبتدي بقى نبرمها ايه بالراحه كده. هنقطعها بقى شرايح كده زي ما احنا كنا شايفين كده. ماشي. صوابع صغيره كده عشان هنلويها. ماشي. هكملها بقى واوريها لكم. دي كده الكيكه بتاعتنا اهيت تمام. هندهن بقى الصينيه بتاعتنا سمنه، زيت، اي اي سمنه، اي سمنه او اي زيت عندنا ندهن بيه. تمام. وهنقوم حاطين رشه دقيق في الصينيه. ولازم الفرن يبقى سخن بس ما يبقاش عالي بقى، لان هي هتاخد وقت على ما تستوي. دي بقى الكيكه بتاعتنا اهيت. بس التليفون بقى معلش والانبوبه فضت عليا.
طلعتها بقى وقطعتها. إيه رأيكم؟ دي بقى شوكولاتة انا عاملاها في البيت كده، ننزل عليها كلها كده. هما العيال بيحبوا الشوكولاتة جدا. خلص ازاي؟ ده بقى الترند بتاع طاقية السلطان.